مازالت 2014 مازالت تكورني في القناة تاع الجاز حتى لهيها. أمري يا بيني وبينك فوسي ونص، لا بتتكلم ولا بتبص، وبيني وبين العمرية علاه يعني علاه يا راك تطرطقني كي الجربوع. روح خطيني يا سيدي، الغاز ما كانش، الحالة راهي ماهيش مليحة وانت قاعد تهبل فيا العمري علاه علاه. أنا وراك أنا وراك. لا يا مالك. يا نوالي ما دعوة الفوسي اللي غليت لي، واش دعوة الفوسي هذا؟ يا ودي هذا من انا كي قنيت لك على الفوسي هذا راني على بالي واش راني ندير العمري. يا ذا الفوسي راه عندهم قريب 15 ولا 35 سنة من اللي حفروه، وناض فيه الحشيش ومازالوا ما عقبوناش الغاز. راني مازلت بقرعه الغاز نتاعي هازه على كتافي طالع هابط. يا خويا راه واش راح نقول لك انايا؟ يتسمى قعدنا في الفوسي نفوسونا. إيه فوسونا، كون جات عندي فوشي انا دوك نوض نطرطقهم وكل، وحق ربي دوك نهز عليهم دعوه ولا نطرطق عليهم من قرعه الغاز. يا هز معايا معروف، هز معايا معروف، هز معايا معروف. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي يعطيهم، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. والباقي راهي النية راهي في القلب. يا ربي يا كيما راح يقول اعطيهم ان شاء الله يطرطق عليهم ان شاء الله. لا هذوك نتاع اللي راهم يخدموا في الفوسيات ويخلوهم يفوسهم يا ربي يفوسهم. اسمع، هم يحفروا في الفوسيات ويخلوهم محفورين. ايه ومن بعد يزيدوا يروحوا يحفروا فوسي من هي ويخلوه محفور. ايه ومن بعد يديروا بير لهيه ويخلوه محفور، وخلونا كثروا لنا الحفر والفايده ربي يجيب. اما لا يا ربي حفلهم لسانهم وخليهم فوسيات. ان شاء الله يا ربي هذا كله تجي حفره هنا في راسه وتجي حفره في ظهره ويولي يعيطوا له ولا يعيطوا له المحفور ولا يعيط. بصح انت لا جايني ياك تعرفني الا جايني يلعب روح خطيني يرحم والديك يا سيدي. يا كاين قاعد في الدوار شكون اللي راه بقى لك واحد خالص يا سيدي. راك تتبع فيا، خليني ندي قرعه الغاز المرا تروح طيب لي الكسرة، خطيني يرحم والديك. واش ما كاين قدا ولا يا خا عليك يا ربي ان شاء الله يعطيك حفره ثاني معاهم. لا والله ان شاء الله ربي يحفظ لك راسك. يا ودي نتقدى ولا عجوزي راحت للدوار خلاتني وحدي، كيما تعطينيش حتى الغدا شكون يعطيني الغدا؟ ولي ناكل في الحشيش ناكل كيفاه؟